عند العراق ما عندها. وحتى لو عند العراق سعيد مارشال او باكستان عندها قنبله ذريه، والهند عندها قنبله ذريه، والصين وروسيا وبريطانيا وفرنسا وامريكا ما كلها عندها قنابل ذريه، كلهم بيدمروها كويس. فندمر كل الدول اللي عندها سعيد مارشال. تجي قوة أجنبية تحتل دولة عربية وتسمع قرايصها وإحنا نتفرج عليهم ونضحكوا. أبو عمار قعد في الأسر كم عام وإحنا نتفرج عليه ونعقد قمة بدون أبو عمار. ليش ما قلنا القمة ما تنعقدش لغاية ما يطلع أبو عمار من الأسر؟ وأخيرا سمموه وقتلوه. ليش ما الحق نمشي لمجلس الأمن الحق بمقتل أبو عمار؟ وليش ما الحقوا في شنق صدام حسين؟ كيف يصير حرب يشنق ورئيس دولة عربية عضو في الجامعة العربية؟ ما نتكلم عن سياسة صدام حسين والخلافة معاه السياسيين، ممكن كلنا مختلفين سياسيين معاه، مختلفين حتى مع بعضنا نحن الآن. ما في حاجة تجمعنا أبدا إلا القاعة هذه. ليش ما يكون فيها تحقيق في مقتل صدام حسين؟ قيادة عربية بالكامل تقتل تشنق في المشانق، راح نتفرج لماذا؟ وممكن الدور جاي عليكم كلكم. نعم. ليش ما يكون فيها تحقيق في مقتل صدام حسين؟ قيادة عربية بالكامل تقتل تشنق في المشانق، راح نتفرج لماذا؟ وممكن الدور جاي عليكم كلكم. نعم. ليش امريكا قاتلت مع صدام حسين ضد الخميني؟ كان صديقها. تشيني كان صديق لصدام حسين. رامي السندي كان وزير دفاع الامريكا لما كانوا يدمروا في العراق، صديق وحميم لصدام حسين، واخيرا باعوه وشنقوه. حتى انتم اصدقاء امريكا، نحن اصدقاء امريكا، بلاش نقول انتم، نحن اصدقاء امريكا كلنا قد توافق امريكا على شنقنا في يوم ما. أشكر الأخ العقيد معمر القذافي على هذه الكلمة الصريحة والواضحة.